جودة تستحق الثقة. مساء الخير عليكم مشاهدينا ومرحبا بكم معنا في حصتكم جاوب تربح. عاودنا ولينا المقام الشهيد، عاودنا ولينا حنا ورامي كيما العادة باش نطرحوا لكم سؤال وتجاوبونا الجواب صحيح تربحوا معنا 500,000 باش نجوزوا ال mot de passe اللي فيه تقدروا تربحوا la tablette. ان شاء الله تكون من نصيب واحد ما عندوش une tablette. تبعوني. Oh merci, regardez regardez. الخير. مساء النور. واش راك؟ لاباس والله الحمد لله. الحمد لله. راك معنا في حصة جاوب تربح، تعرفها؟ وين نعرف. انت واش دير في حياتك اليومية؟ نقرا. واش تقرا؟ Première année في ال lycée. صح، نبالي في la fac. الله يبارك. الله يبارك فيك. الله يبارك. يبارك فيك. مازالك صغير. مازالني. مازالي. عندك فيسبوك؟ Oui كاين. كاين bien sûr. ما كاش كيفاه. ما كاش كيفاش ما يكونش. معليش، على بالك علاش الفيسبوك اللون تاعو ازرق؟ في ميزك انت هذاك مارك دارو برك bleu ولا كاين سبه؟ تكون كاينه. تكون كاينه، بصح شنو هي؟ Bleu مع ال blanche بينو ازرق وابيض زعما على اسرائيل. لا لا. يعطيك صحة. يعيشك صحة. مساء الخير. واش راك؟ Ça va لاباس الحمد لله. الحمد لله. راك معنا في حصة جاوب تربح، تعرفها؟ ما عرفتش تشوفها؟ ما عرفتش نشوفها. ورامي تعرفو؟ نعرف. تعرفوا. Alors نجوزو لسؤالنا اليوم، بالك وبك تخلعوا ما رانيش طويلة لهاد الدرجة، راني طالعه فوق واحد الدرجة. صح. راك تضحك. سؤالنا يقول عندك انت فيسبوك؟ علاش la couleur تاع فيسبوك زرقاء؟ في ميزك انت couleur برك ولا كاينه حاجة من وراها؟ بالك على بالك. يعطيك الصحة. تعيش. نحبط. مساء الخير. مساء الخير. واش راك؟ لاباس الحمد لله. انت؟ الحمد لله رانا bien الحمد لله. جيت تحوس؟ لا جيت زيارة. جيت مع صحابي. ايا bien. عندك فيسبوك؟ عندي فيسبوك. ها. عندك. على بالك علاش الفيسبوك bleu؟ La couleur تاعو bleue ماشي couleur واحدة اخرى. علاه la couleur تاع فيسبوك bleu؟ Est-ce que par hasard ولا عندها سبه؟ Est-ce que comme par hasard ولا عندها سبه؟ Normalement عندها سبه على حسب معلوماتي. تليفونك لا يصوني؟ تليفوني لا يصوني. Coupez coupez. صح. Normalement parce que مارك زوكربيرغ le créateur تاع فيسبوك عنده عمل الوان. عمل الوان، يشوف الازرق مليح. يشوف غير الازرق. Normalement هذه قريتها sur page. هذه هي sur page فيسبوك. Oui parce que مارك عنده عمل الوان يشوف غير ال bleu bien، alors دار الفيسبوك تاعو bleu. C'est une bonne réponse. لا بصحتك راك ربحت معنا 500,000. يعطيكم الصحة. بلا مزيان تجوز معنا la rubrique mot de passe، ان شاء الله بالك تزيد تربح معنا la tablette. D'accord ان شاء الله. ان شاء الله. نجوزو نشوفوا نصيحتي اليوم. عندي وردة. جوزو. مميزات الاستحمام بالماء البارد: تعزيز مناعة الجسم، تحسين الدورة الدموية وتنشيطها، تنظيم درجة حرارة الجسم، تحفيز فقدان الوزن، تقليل الاكتئاب، تعمق عملية التنفس وتحسينها. مشاهدينا، ان شاء الله تكونوا استفدتوا من النصيحة ديالنا. نجوزو دركا la rubrique mot de passe. لو كان نقول لك تحميله؟ تحميله ما ترفدو. ترفدو. حاجة انت ترفدها. وزن. هي ترفدك. انسان، شخص. طريق. ما عرفتش. انا نهضروا على الحذاء، صباط حاشاك يرفدك وترفدو وتمشي به في الطريق. معليش، gardيت les 5000 دينار تاعك، ان شاء الله تصرفهم بصحة ولهنا. ان شاء الله يا ربي. يعيشك، وان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير. ان شاء الله يا ربي، يعطيكم الصحه. يعيشك، صح. نقول لهم تبقاو على خير بلا ما تنوض، نقول لهم بقاو على خير. مشاهدينا، نعاود نفكركم باللي à chaque fois mot de passe الا ما جابوش نقدروا نعاودوه في حصص جايه. استنوني في العدد الجاي. روحوا دركا شوفوا vidéo gag اللي خيرها لنا صالح، ان شاء الله تعجبكم، وستنوني في العدد الجاي. وطبعا الى عندكم كاش اسئلة ما تنساوش تبعتوا لنا في صفحتنا تاع الفيسبوك جاوب تربح اللي فيها plus de 10,000 j'aime. استنوني في العدد الجاي وبقاو على خير. خسارة، كنتوا قادرين تروحوا بهدية تانية من عند رامي لو كان جبتوا كلمة السر، بصح معليش، رامي هدالك قسيمة شراء فيها 5000 دينار جزائري. ألف مبروك، مع رامي ديما رابحين. Espagnol. Way harder. I don't understand still. That was a good one. Try to jump up and down. John, really hard. Come on. رامي، جودة تستحق الثقة.